السلام عليكم. في الفيديو ده غادي نشوفو modélisation d'un diode à jonction. Donc pour mieux comprendre le fonctionnement des circuits à diode, on le remplace par des modèles simples décrivent le comportement global de la diode. يعني اننا باش نفهمو le comportement ديال الديود في واحد لا سيركوي كنغوبلاسيو الديود par un modèle اللي كيمكن لينا موديل سامبل اللي كيمكن لينا اننا ندرسو لا سيركوي ديالنا. دونك عندنا 3 ديال لي موديل. لا بروميير موديل هو ديود ايديال pas de seuil. هاد لو ديود ايديال عندنا deux approximations. La première approximation c'est que la résistance interne de la diode est égale à 0. La deuxième approximation c'est que la tension de seuil est égale à 0. يعني ان لا كاركتيرستيك ديال الديود غتكون كوم سا. غيكون عندنا بالنسبه فاش يكون بالنسبه ل يو ا كا سوبيريور ا 0 غيكون عندنا واحد لو غراف اللي هو اللي كيمر من الصفر وعمودي اللي كيمر من يعني يو ا كا اي ايغال 0 وعمودي على يو ا كا عمودي على يعني لاكس ديال لي طونسيون. بالنسبه فاش يكون يعني لو ديود بولاريزي اون انفيرس كيكون عندنا يعني با دو باساج ديال لو كورون. دونك لو غراف يكون كوم سا. هذا هو لو غراف ديال ان ديود اللي هو ايديال او با دو سو يعني في اس ايت ايغال 0. دونك فاش يكون عندنا لو ديود بولاريزي اون ديريكت c'est-à-dire يو ا كا supérieur à 0 كيكون لو ديود كنريبريزونطيو لو ديود par un interrupteur اللي هو fermé. فاش يكون عندنا لو ديود بولاريزي اون انفيرس كنريبريزونطيو الديود par un interrupteur اللي هو ouvert. Voilà. بالنسبة لا دوزيام موديل هو ديود ايديال افيك سوي. بالنسبة لهاد الموديل كنديرو une approximation c'est que la résistance interne est égale à 0. هذا هو اللي كيفسر le mot idéal ou le vide seuil est différent de 0 يعني ان la caractéristique تكون comme ça. غيكون عندنا لو غراف فاش يكون بولاريزي اون انفيرس وفاش يكون لو طونسيون او بون ديال لا ديود انفيريور على لو طونسيون دو سوي كيكون عندنا با دو باساج دو كورون. فاش يكون عندنا يو ا كا سوبيريور ا 0 c'est-à-dire لو طونسيون دو سوي سوبيريور لو طونسيون دو لا ديود سوبيريور لو طونسيون دو سوي تيكون عندنا واحد لو غراف اللي هو باراليل افيك لاكس ديال لو كورون. يعني ان فاش يكون بولاريزي اون ديريكت كنريبريزونطيو فاش يكون يو ا كا سوبيريور ا يو اس c'est-à-dire لو طونسيون بورن ديال ديود سوبيريور ا لا طونسيون دو سو كنريبريزونطيو الديود par un générateur de tension IS كيديليفري لنا واحد لو طونسيون IS. بالنسبه فاش يكون عندنا يو ا كا اون كومبري انتر 0 و يو اس كنريبريزونطيو الديود par un interrupteur اللي هو اوفر. فاش يكون عندنا polarisation en inverse c'est-à-dire quand UA inférieur à 0 qu'on représente le diode par un interrupteur اللي هو ouvert. La troisième modèle هو le diode avec seuil et résistance interne يعني ماشي diode idéal. فهاد لو كا هادي كتكون عندنا لا ريزيستانس ديال الديود ديفيرون دو 0 ولا ميم سورت فيت سي كتكون حتى هي ديفيرون دو 0. دونك لا كاركتيرستيك ديال الديود كتكون كوم سا. كيكون عندنا بالنسبه لا بولاريزاسيون ديريكت وفاش يكون عندنا يو ا كا كومبري انتر 0 و يو اس تيكون عندنا با دو باساج ديال لو كورون. وفاش يكون عندنا يو ا كا سوبيريور ا يو اس فهاد لو كا ما كيكونش عندنا واحد لا دروات اللي هي باراليل ا اي دي كيكون عندنا واحد لا دروات اللي هي كوم سا. بالنسبه لا ريبريزونطاسيون في polarisation en direct quand UAK est compris entre 0 et US qu'on représente le diode par un interrupteur ouvert. بالنسبة فاش يكون عندنا يو اكا سوبيريور ا يو اس كنريبريزونطيو الديود بار ان جينيراتور دو طونسيون يو اس وواحد لا ريزيستانس ار دي.
دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديال الديود في البولاريزاسيون ديريكت بالنسبه للموديل ديال الديود افيك سوي اي ريزيستانس انترن. بقيتنا نتكلموا على هاد لا نوت، سي كو فاش يقول لك مثلا حدد لي لا ريزيستانس ديال الديود، لا ريزيستانس انترن ديال الديود، وكيكون عاطيك لو غراف، يسوفي انك كتكون لا ريزيستانس ديال الديود هي 1 سور لا بونت اللي كتساوي دلتا اي سور دلتا اي، يعني انك كتجي لو غراف وكتحسب لا بونت ديال هاد الغراف، يعني كتاخد 2 بوين. لا بونت ديال الغراف شنو هي؟ لا بونت هي دلتا اي سور دلتا اي، كتحسب لا بونت يعني كتاخد 2 بوين وكدير لا فارياسيون ديال الكورون سور لا فارياسيون ديال لا تونسيون اي ا كا، وكدير لانفيرس ديال هاد لا بونت ديال هاد لا دغوات هادي، لانفيرس ديال لا بونت ديال هاد الدغوات اللي كتعطيك لا ريزيستانس انترن ديال لا ديود. اي ميرسي بور فوتر اتونسيون. لا عجبكم الفيديو ايميو الفيديو، الا كان شي مشكل شي استفسار كتبوا لي في الكومونتير، و s'il vous plaît partagez le vidéo avec vos amis باش كلشي يستافد. اي ميرسي.